عطيه. دينا اقصبي وعاوتاني تجاوبي على كاع الاسئله وما تقولي لا لا مشينا. فين غبرتي تزيانيتي؟ خبرتي في دبي والخدمه ودابا المغرب. وانا كنقول مال المغرب نور. داواه ربي راه كلشي بغاوك ترجعي تاني في حلقه اخرى. وصافي بليزير وفرحانه بزاف لانه طلبوا بالجزء الثاني وحنايا لبينا لهم الطلب ديالهم. وما تكونيش زعما انت اللي مصيفطاهم. انا ما صيفط حتى شي حد. ويلي. واول هدف هذا الموسم. شي بلاتي والله ما قلتها. وقوليها كاع فينا هو المشكل. الله ينعل اللي خسر لك الخاطر. كيف غاديه مع البرنامج ديالك؟ ماشي مزيان ان شاء الله كنوجد الجزء الثاني الجزء الثالث بابا. وصورتي مع هذيك رضوى شربيلي؟ صورت مع رضوى الشربيني. انا داير ليها بلوك بلوك على الانستغرام، بلوك على الفيسبوك، بلوك على الواتساب، بلوك. وليتي بحالها. ديما كنت بحالها. كتقولي لي انا مسموم. انت مسموم بزاف. وانتي علاش؟ باغي تخسرني ولا قالك راه غادي تخسريها بوحدك. اجي ما عييتيش من السوشيال ميديا؟ لا مالك؟ ناري اش ندير لك؟ والله ما عرفتش ندير لك. دابا واخا نديرو جزء 15 غنخسر. انت خليك كيوت غتبداي تشرملي عليا. كنتي في شي ايفنت في الرباط مؤخرا ياك؟ اكزاكتومون. بنت لي زاهيه. شكون كان معاك؟ كان دنيا باطمه، كان او سعد المجرد؟ لا تيزكاي انساي. بلي شي نهار تربحيني انساي. بلي شي نهار عرفتك انساي. ويلي لا. اجي اش غادي ديري دابا فاش تمشي؟ الغدا فيها الجوع. ويلي. وبالصحه والراحه. وانا دابا ما قلت والو. لا ما يمكنش. مالك؟